ليش بنتي عم تبكي كتير؟ مش دراما، هيدا ADHD، وممكن يكون ADHD أنثوي. بنتك بتبكي كتير، بتنعزل، بتقول أنا تعبانة وما بتعرفي ليه. بتفكري إنه دلع، بس الحقيقة ممكن عن جد يكون ADHD بس بالشكل الأنثوي، لأنه عند البنات ما بيجي ال ADHD على شكل فرط حركة، بيجي على شكل شرود، دموع، حساسية عالية، خوف من الرفض. وبدل ما نلومها، فيك اليوم تبدأي تفهميها. جربي اليوم معها على سبيل المثال دفتر المشاعر، صندوق تعبير بصري، احكي معها كل يوم بشو حسيتي، شو عم بيصير معك، ليه عملتي هيك، كيف بدك ياني ساعدك. تابعيني اليوم واعرفي كيف تميزي بين الأعراض الخفية عند البنات. وإذا بدك حجزي تشخيص لبنتك حتى تبلش تحكي وجعها بصوت مسموع ونقدر إنه نساعدها. ما تتأخري، علقي بكلمة ADHD عند البنات أو كلمة بنت ونحن نتواصل معك.